السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معي في فيديو جديد من وي. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم، وإن شاء الله يا رب نعاد عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله بالخير واليمن والبركات. هنعمل مع بعض النهاردة فكرة لميدالية فانوس رمضان بشكل بسيط جدا وسهل وعلى شكل الهلال، جميلة جدا، وأتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. ميداليتنا النهاردة هنستخدم فيها بقايا الخيوط، وبنستخدم أي حجم خيط موجود عندنا مع حجم الإبرة المناسب ليه. هستخدم خيط صوف متوسط السمك، يعني أقل شوية من المتوسط السمك، مع إبرة رقم 3 مليمتر. لكن تقدري تستخدمي خيوط قطن أو خيوط صوف أيا كان الحجم، طبعا الخيط الموجود عندك أو متوفر عندك، أو أي نوع خيط متوفر عندك، مع الفايبر، مع طبعا المقص والماركر اللي هنستخدمه، بس إيه، نحدد عدد السطور بتاعتنا. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، بس نطلع ماركر. بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع أو صباع واحد باجي ألف الخيط بالشكل ده، وألف للخلف وأرجع تاني للأمام. ما بجيبش الخيط جنب بعضه، لا، بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الإكس، وأرجع تاني للخلف وألف إيدي الناحية التانية. تكون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى بالإبرة وبكون فوق الحلقة التانية، أسحبها من تحت الأولى زي ما احنا شايفين. هلف إيدي وأخرج الخيط من إيديا واحدة واحدة، واتاكد ان طرفين الخيط بيمروا من داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين. طرف الخيط الغير متصل بالشله وطرف الخيط المتصل بالشله، الاتنين داخل الدائره السحريه بالشكل ده. طرف الخيط الغير متصل بالشله انا بحافظ عليه لانه بيقفل لي الدائره السحريه في النهايه، لكن ما بشتغلش بيه، هسيبه بس باخد بالي منه كويس جدا. وارفع على ايدي طرف الخيط المتصل بالبقره علشان ابتدي اشتغل. علشان اشتغل داخل الدائره السحريه لازم اقفلها. بقفلها بايه؟ بلف الخيط وبخرج من الحلقه اللي على الابره بغرزه سلسله. السلسله دي بتقوم معايا بدورين. الدور الاول هي خلاص قفلت لي الدائره السحريه، الدور التاني هي خلاص كمان عملته، وهي بتكون ارتفاع الغرزه الاولى اللي هشتغلها وهي غرزه الحشو. فانوسنا النهارده كل سنه وانتم طيبين كله بغرزه الحشو. زي ما احنا شايفين كده ارتفعنا سلسله داخل الدائره السحريه. هنشتغل بقى كام غرزه حشو؟ هشتغل 6 غرزه حشو. ازاي بشتغل غرزه الحشو؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بدخل فراغي تحت الدائره السحريه في المنتصف، هسحب الخيط وهخرج. معايا على الابره حلقتين، بلف خيط واخرج منهم. واحد، بسم الله الرحمن الرحيم، واحد، اتنين. طيب دائرة سحرية واسعة ومش عارفة اشتغل، بشد خيط البداية بضيقها لغاية ما اوصل للسمك او الدائرة اللي انا محتاجاها. 3، 4، 5، 6. خلصنا 6 غرز. بشد بقى خيط البداية بالشكل دوت، وهبتدي اشتغل السطر رقم 2. سطر رقم 2 بعمل تزايد على كل الغرز، يعني بشتغل فوق كل غرزة مرتين، يعني بيكون عندي 12 بدال 6 غرز. هدخل فوق الغرزة الاولى اهي تحت حرف الفي، هخلي معايا بقى خيط البداية ابتدي اخفيه خالص. هسحب الخيط واخرج من تحتها. انا مش عايزة اخرج من دي كمان، لا، بالشكل ده. معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. دي اول غرزة بشتغلها، بحط فيها الماركر عشان ابقى عارفة لما اوصل لها تاني ان دي اول غرزة عندي. كمان مرة في نفس الفراغ بشتغل كمان غرزة، 2، واللي بعدها كمان غرزتين، 1، 2، واللي بعدها كمان غرزتين. وفي كل غرزة من الستة بشتغل مرتين، في النهاية بيكون معايا 12 غرزة. كده 3، كده 1، 2، 3، 4، اشتغل فوقيها مرتين، رقم 5، 1، 2، رقم 6، 1، 2. السطر رقم 2 عندي هنا بقى 12 غرزة زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي لسه بعمل تزايد. بشتغل التزايد بتاعي فين يا بنات؟ بنشتغل تزايد حشو تزايد حشو، يعني اول غرزة بشغل فوقيها مرتين، تاني غرزة دايما بيكون فوقيها فراغ واحد بس. هشيل الماركر واشتغل تزايد، يعني بشتغل فوق اول فراغ مرتين كده مرة. هحط الماركر تاني عشان اعرف بدايتي فين. وما ننساش ان احنا بنشتغل تزايد في اول فراغ، يعني بشتغل في اول فراغ كمان مرة، يعني بعمل تزايد.
طيب اللي جاية بتكون حشو واحدة، اللي بعدها بتكون تزايد، يعني 2 1 2 1 2 1 لغاية ما بخلص الراوند كله كده. 1 وكمان مرة في نفس الفراغ 2، اللي جاية واحدة بس، اللي بعدها مرتين انكريز بنعمل تزايد، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2، واللي جاية بتكون فوقيها مرة واحدة بس، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. بيكون عندي في نهاية الراوند 18 غرزة حشو. كده وصلنا لنهاية السطر. السطر اللي جاي بيكون عندي فيه تزايد حشو 9 مرات، وبعد كده بكمل عادي. يعني بعمل فوق اول غرزة تزايد، بشتغل فوقيها مرتين، دلوقتي عندي اول غرزة اهي 1، وبرجع اضيف الماركر تاني واكمل كمان غرزة في نفس الفراغ، واللي بعدها حشو. دي اول مرة من ال9. اللي جاية تاني مرة تزايد 1 2، واللي بعدها حشو. تالت مرة تزايد 1 2، واللي بعدها حشو واحدة. رقم 4 1 2، واللي بعدها غرزة. رقم 5 1 2، وبعدها غرزة. رقم 6 1 2، وبعدها غرزة. رقم 7 1 2، وبعدها غرزة. رقم 8 1 2، وبعدها غرزة. رقم 9 1 2، وبعدها غرزة. أصبح معايا العدد 27 غرزة حشو. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين بشيل الماركر. السطر اللي جاي بعمل تزايد مرتين، وبعد كده بعمل 4 حشو. أول غرزة فيها تزايد يعني بشتغل فوقيها مرتين كده 1، وهنرجع الماركر تاني وكمان مرة في نفس الفراغ. الفراغ اللي جاي كمان فيه تزايد يعني بشتغل فيه مرتين 1 2. هرجع اشتغل 4 حشو ثبات بدون تزايد، يعني واحدة فوق كل واحدة كده 1 2 3 4. الغرزة اللي جاية بيكون فيها تزايد يعني بشتغل فوقيها مرتين 1 2، وبعد كده 4 حشو بدون تزايد 1 2 3 4. بعد كده بعمل تزايد 4 مرات، يعني 4 غرز فوقيهم مرتين حشو 1 2 في أول مرة. تاني مرة 1 2. تالت غرزة 1 2. رابع غرزة 1 2. 4 حشو 1 2 3 4. بعد كده بعمل تزايد 1 كمان مرة 2. بعد كده 5 حشو 1 2 3 4 5. هيتبقى عندنا فراغين، بعمل فوق كل فراغ منهم تزايد كده 1 2، واللي بعدها 1 2، زي ما احنا شايفين بالشكل ده. وناخد بالنا من الأعداد عشان نظبط الهلال مع بعض. بالشكل ده بقى معانا 37 غرزة. طيب السطر اللي جاي لسه مستمرين بنعمل تزايد. أول فراغ فيه تزايد بشتغل فوقيه مرتين 1، واحط الماركر كمان مرة 2. الفراغ اللي جاي كمان فيه تزايد 1 2 عفوا. بعد كده هشتغل حشو تزايد لمسافة 8 مرات، يعني اللي جاية دي حشو واحدة
بعد كده تزايد اول مرة اهو، 1 2، اللي جاي حشو. تاني مرة اللي بعدها تزايد، 1 2، تالت مرة حشو تزايد، 1 2، رابع مرة حشو بعدها تزايد، 1 2، خامس مرة حشو بعدها تزايد، 1 2، سادس مرة 1 حشو وبعد كده تزايد، 1 2، سابع مرة حشو وبعد كده تزايد، 1 2، تامن مرة والأخيرة حشو وبعد كده تزايد، 1 2. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ حشو تزايد كمان 9 مرات. حشو بعد كده تزايد، 1 2، دي أول مرة. تاني مرة حشو واللي بعدها تزايد، 1 2، بعد كده تالت مرة حشو واللي بعدها تزايد، 1 2، اللي بعدها رقم 4 حشو تزايد، حشو رقم 5 تزايد، 1 2، سادس مرة حشو واللي بعدها تزايد، 1 2، سابع مرة حشو واللي بعدها تزايد، 1 2، تامن مرة حشو وبعدها تزايد، 1 2، تاسع مرة حشو وبعدها تزايد، 1 2، زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. واخر غرزة بعمل فيها تزايد، 1 2. اصبح معايا العدد كام غرزة دلوقتي يا بنات؟ 57 غرزة حشو. طيب السطر اللي جاي بردك لسه بنعمل تزايد بشكل معين. اول غرزتين بنعمل فيهم تزايد، يعني بعمل تزايد مرتين. اول غرزة عندي بشغل فوقيها مرتين، 1 2، وطبعا على اول غرزة فيهم بحط الماركر تاني. تاني غرزة بعمل تزايد، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2. بعد كده بشتغل 12 غرزة بدون تزايد. كده بسم الله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد ما اشتغلت 12 غرزة بدون تزايد هشتغل مرة تزايد عفوا، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2، هرجع اشتغل كمان 12 غرزة حشو بدون تزايد، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد ما اشتغلنا 12 حشو بدون تزايد هشتغل تزايد 4 مرات، يعني على 4 غرز بشتغل مرتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، تاني غرزة 1 كمان مرة في نفس الفراغ، اللي بعدها تالت مرة كمان مرة في نفس الفراغ، رابع غرزة 1 كمان مرة في نفس الفراغ. يعني اشتغلنا 4 غرز عليهم تزايد زي ما احنا ايه شايفين. بعد كده هشتغل 12 غرزة حشو بدون تزايد، 1 2 3 4 5 6 7 8
9 10 11 12. بعد ما اشتغلت 12 غرزة حشو بدون تزايد هشتغل تزايد مرة واحدة، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ، وبعد كده هشتغل 11 غرزة حشو بدون تزايد، واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة، 10 11. بقى عندي هنا غرزتين بعمل فيهم تزايد في الاتنين، يعني بشغل فوق كل غرزة مرتين، واحد، اتنين، واحد، اتنين. في نهاية الراوند بيكون عندي 67 غرزة حشو بالشكل ده. زي ما احنا شايفين، احنا لو قسمنا خلاص الشغل نصين هيبتدي يدينا شكل الهلال زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي هو اخر سطر، وبنبتدي برضك نكرر ونعمل تزايد بس بطريقة معينة، ونحفظ الارقام والاعداد عشان يطلع معانا العدد مظبوط وايه شكله حلو. الغرزتين اللي في الاول بنعمل فيهم تزايد، يعني بعمل تزايد مرتين. اول مرة في اول غرزة اهو تزايد واحد، ارجع الماركر وكمان مرة في نفس الفراغ هو. بعد كده بشتغل كمان تزايد واحد، اتنين، بعد كده هشتغل 30 غرزة بدون تزايد، واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة، 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. بعد ما خلصنا 30 هعمل تزايد 4 مرات، يعني 4 غرز بشتغل فوقيهم مرتين، واحد، اتنين في نفس الفراغ في اول غرزة، تاني غرزة، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ، اتنين، تالت غرزة، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ، اتنين، رابع غرزة، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ، اتنين. بعد كده بشتغل 29 غرزة بدون تزايد، واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، تمانية، تسعة، 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29. بعد كده هيتبقى لي فراغين بعمل فوق كل فراغ منهم تزايد، واحد، اتنين، واحد، اتنين. كده بكون خلصت الهلال نفسه خلاص بالشكل ده اهو. بسيب مسافة من الخيط تكون كافية اني ايه اخيط الهلال، وببتدي اقص، الف الخيط واخرج من الحلقة دي،
وببتدي اقص بإبرة التنظيف. ببتدي بقى ألضم الخيط دوت وبخيط الهلال، بشبك. بصوا يا بنات، باخد من هنا حلقة ومن هنا حلقة وبخيط الاتنين في بعض، او بدخل من تحت الحرف الفي من هنا وتحت حرف الفي من هنا وببتدي اخيط. بعد ما جبت ابرة التنظيف ولضمتها، هبتدي ادخل في اول غرزة من هنا مع اول غرزة من عندي هنا واخيط بالشكل ده اهو. ارجع تاني تحت تاني غرزة، وهكذا ما بين كل غرزتين بدخل وبشبك بالشكل ده. وانا بخيط طبعا لازم اخد بالي ان انا بدخل بحشي الفايبر علشان خاطر ايه ما اقفلش الهلال بدون حشو. بكمل بالطريقة دي طبعا وبحشي الفايبر، وبعد كده ايه هكمل قفل الهلال كله بعد حشو الفايبر وارجع لكم نكمل بقية الفانوس مع بعض. بالشكل ده بيكون خلاص الهلال تمام. جسم الفانوس نبتدي نعمل القاعدة. هسيب مسافة من الخيط تكون كافية ان انا اخيط جسم الفانوس بالقاعدة، وبعد كده ببتدي اعمل دائرة سحرية. وداخل الدائرة السحرية ببتدي اكون 6 غرز حشو. بسم الله، 1 2 3 4 5 6. ببتدي اقفل خلاص عقدة سنتر او مركز الدائرة. هي مش عقدة البداية، هي سنتر او مركز الدائرة، انا كنت هقولها عقدة البداية. بعد كده هبتدي اشغل اول غرزة فوقيها غرزة واحدة بس، واضيف الماركر، واللي بعدها هعمل فوقيها تزايد، حشو تزايد حشو تزايد حشو تزايد كده. 1 فوقيها كمان مرة 2. اللي جاية حشو واحدة واللي بعدها تزايد 1 2. اللي جاية حشو واحدة 1 واللي بعدها تزايد 1 2. السطر اللي جاي بشيل الماركر، بشتغل حشو حشو بعد كده تزايد 1 حشو اهو. احط الماركر تاني وكمان 1 حشو واللي جاية فيها تزايد 1 2. ارجع تاني حشو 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 واللي بعدها حشو واللي بعدها تزايد 1 2. تاني حشو حشو بعد كده تزايد 1 حشو 1 حشو وتزايد 1 2. السطر اللي جاي بيكون ثبات بنفس العدد، يعني غرزة فوق كل غرزة كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. لسه مستمرين في التزايد. السطر اللي جاي بيكون 3 حشو بعد كده تزايد 3 حشو تزايد وهكذا. حشو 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 تزايد 1 2
حشو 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 تزايد، 1 2 نرجع حشو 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 تزايد، 1 2. لسه طبعا القاعدة ما وصلتش للحجم اللي احنا عاوزينه. المرة دي هنشتغل بقى التزايد بطريقة مختلفة شوية، وهي ان احنا نعمل 2 حشو، 1 حشو وبعد كده حشو، وفي رقم 3 بعمل تزايد، 1 2. ارجع حشو حشو تزايد، حشو حشو تزايد، 1 2، وهكذا حتى نصل الى نهاية الراوند. السطر اللي جاي بيكون عندي 3 حشو وبعد كده تزايد، يعني اول غرزة فوقيها حشو كده 1، واللي بعدها حشو، واللي بعدها حشو، وبعد كده تزايد، 1 2، وهكذا حشو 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 تزايد، حشو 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 تزايد لغاية ما بوصل لنهاية السطر. لسه مستمرين بنعمل تزايد. السطر اللي جاي بيكون عندي 4 حشو تزايد، يعني 4 غرز حشو فيهم 4 غرز حشو، ورقم 5 بيكون فيها تزايد. ده 1 2 3 4، ورقم 5 بعمل فيها تزايد، 1 2 في نفس الفراغ، وبكرر دوت 4 حشو تزايد لغاية نهاية الراوند. كده بكون وصلت لنهاية الراوند وأصبح معايا 30 غرزة حشو. خلاص مش هعمل تزايد تاني، والسطر اللي جاي هيكون السطر اللي قبل الأخير بشتغله ثبات بنفس العدد 30 غرزة حشو، يعني غرزة فوق كل غرزة بتقابلني. خلاص ولا تزايد ولا في أي حاجة تاني، خلاص يعني غرزة فوق كل غرزة، حشو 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 لغاية نهاية الراوند، ما عنديش خلاص تزايد تاني. كده بكون خلصت السطر كله. السطر اللي جاي بيكون خلاص سطر الختام للقاعدة، بشيل خلاص الماركر مش محتاجاه. بنشتغل بغرزة حشو عكسية او غرزة حشو مبرومة، الاتنين بيدونا نفس النتيجة. هرتفع سلسلة، هاجي هرجع للخلف هنا نشتغل غرزة حشو عكسية، بدخل في الغرزة اسحب الخيط واخرج معايا على ابرة حلقتين، الف خيط واخرج منهم. الغرزة اللي بعدها بدخل فيها اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، بلف خيط واخرج منهم، وهكذا لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. غرزة الحشو العكسية بنسميها عكسية لان احنا بنشتغل عكس الشغل، دايما في الكروشيه بنشتغل جهة اليسار. غرزة الحشو العكسية بتكون جهة اليمين. اني انا بدخل تحت حرف الفي بس برجع للخلف كده، شايفين يا بنات؟ بدخل اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة الحلقتين، بلف خيط واخرج منهم، وهكذا حتى اصل الى نهاية الراوند. بيكون نهاية القاعدة عندي زي ما احنا شايفين. كده بكون وصلت خلاص لنهاية السطر عندي، بلف الخيط وبخرج من الحلقة بالشكل دوت، بسيب مسافة بس اخيط بيها، بسحب الخيط بالشكل ده. هاجي في الجهة التانية اول غرزة عملتها، ابتدي اسحب الخيط زي ما احنا شايفين بالشكل ده. بامكانك تعملي على فكرة الفانوس باي نوع خيط انت حباه، ممكن كمان نستخدم خيط المكرمية هيدينا حجم اكبر للفانوس. وابتدي اخفي بقى الخيوط الباقية معايا بالشكل ده، وبعد كده ببتدي اقص. كالمعتاد عارفين ان بقايا الخيوط ما بنرميهاش، بنحطها مع الفايبر او القطن ونبتدي نحشي بيها فوانيس تانية او اي عرايس امجرومي او شغل بنحشيه بالفايبر. طيب
طرف الخيط اللي احنا كنا سايبينه في البداية عشان نبتدي نخيط قاعدة الفانوس مع الهلال. بدخل بيها بس من هنا وببتدي اجيب الهلال زي ما احنا شايفين. بنشوف هنشبكه في انهي مكان. وابتدي اثبت زي ما احنا شايفين. بثبته كويس جدا علشان ايه يقف عليه الهلال بشكل ايه مستقيم زي ما احنا ايه شايفين. هكمل التثبيت وارجع لكم نعمل العليقة مع بعض. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين بعد تثبيت الهلال في قاعدة الفانوس، وزي ما قلنا مع بعض بأي نوع خيط او سمك خيط نقدر نستخدم او نعمل الفانوس زي ما احنا شايفين. طيب كده مش باقي غير ان احنا نعمل العليقة بس الخاصة بالفانوس. بلف الخيط بالشكل ده حلقة على الهواء، وباجي من المكان اللي انا هعمل فيه العليقة بدخل من تحت الغرز بالشكل ده، اقفل عقدة بداية واسحب الخيط بالشكل ده من الداخل. هرتفع سلاسل، مجموعة سلاسل اللي انا طبعا حابة ان انا اعملها للعليقة بالشكل ده اهو. لسه شوية وهاجي هنا تاني وهقفلها بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هرجع الف الخيط واخرج من الخيط اللي عندي على الحلقة اللي على الابرة. هسيب مسافة من الخيط وبعد كده بقص وبشد بالشكل ده. هنا طبعا هيتبقى لي اطراف الخيوط اللي انا مش محتاجاها. بدخل بالابرة داخل جسم الفانوس وبسحب كل الخيوط اللي انا مش محتاجاها في الداخل. اخفي كل ده داخل جسم الفانوس نفسه بالشكل ده. كل اللي هيتبقى عندي زي ما احنا شايفينه بكل نظافة اهو السلسلة اللي بنمسك منها الفانوس وبندخل فيها طبعا حلقة المفاتيح اللي هي بنعملها كميدالية للمفاتيح زي ما احنا شايفين. دي كانت فكرة ميدالية الفانوس، نقدر نعمل منها فانوس كبير نحطه طبعا نزين بيه الشقة في اي مكان. اتمنى ان فكرة النهاردة تكون سهلة وبسيطة وتنال اعجابكم. كل سنة وانتم طيبين، وان شاء الله يا رب ينعاد عليكم وعلينا وعلى العالم كله والامة الاسلامية بالخير واليمن والبركات. اتمنى لو الفيديو عجبكم تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، وكمان ما تنسوش ان انتوا تفعلوا زرار تفعيل الجرس عشان يوصلكم دايما مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.